Mes chers élèves, bonne année. Je souhaite que cette année soit pleine de joie, de santé et de succès. ولادي الأعزاء، كل سنة وانتم طيبين. أتمنى إن السنة دي تكون مليانة بالسعادة وبالصحة وبالنجاح. Nous allons commencer par une révision. هنبتدي بمراجعة. L'année passée, nous avons pris plusieurs articles. السنة اللي فاتت خدنا العديد من الأدوات. أول حاجة كانت les articles définis. الارتيكل défini هي أدوات المعرفة. كانت le للمفرد المذكر، la للمفرد المؤنث، les للجمع، والأبوستروف للكلمة المفرد اللي بتبدأ بحرف متحرك بفويال. خدنا كلمة مثلا le père، le stylo، la gare، la gomme، les élèves، les pyramides، l'oncle، l'élève. كل دي أمثلة على الارتيكل défini. بعد كده كنا أخدنا les articles indéfinis اللي هي أدوات النكرة. هي ايه أدوات النكرة؟ الان والأون والدي. ان للمفرد المذكر، للماسكولين singulier زي un garçon، زي un stylo. وأون للمفرد المؤنث، للفيمينين singulier زي une table، une maison، une classe. ودي للبلوريال للجمع، des fauteuils، des lampes، des élèves، وهكذا. بعد كده كانت لأدجكتيف ديمونستراتيف، ودي اللي احنا ما أخدناهاش كويس علشان الترم التاني ما كناش حاضرين. فالأدجكتيف ديمونستراتيف هي صفات الإشارة، هي سو وسات وسي. ثلاثة هم 4 أدجكتيف: سو وسات للمفرد المذكر، وسات للمفرد المؤنث، وسي للجمع، وهشرحهم بعد شوية. والارتيكل بارتيتيف دي آخر حاجة اللي هي أدوات التجزئة اللي هم دو ودو لا ودو الأبوستروف ودي. هبدأ بريفيزيون بالتفصيل للأدجكتيف ديمونستراتيف. الأدجكتيف ديمونستراتيف هم صفات الإشارة. يعني إشارة، يعني لما أقول هذا وهذه وهؤلاء. طيب هنبدأ بأول واحدة اسمها سو pour le masculin singulier. السو معناها هذا للمفرد المذكر. سو معناها هذا للمفرد المذكر. احنا خدنا بعض الكلمات الفوكابولير فهنطبق عليها السو دي. أول مثال سو بيي. بيي يعني تذكرة، بس هي بالفرنساوي كلمة مذكر، فبقول هذا تذكرة، مش زي العربي هذه. فبقول سو بيي. كلمة بيي كلمة مذكر معناها تذكرة. سو بيي. الإكزامبل التاني سو تران. هذا قطار. سو تران. سو تران. هذا قطار. الإكزامبل التالت سو فولار. سو فولار. وفولار يعني إشارب. سو فولار. هذا الإشارب. ده أول adjective اللي هو السو. طيب التاني هو ست. سي او تي، تي واحدة. ست دي برضو للماسكولين سينجولير اللي بيبدأ بفويال، المفرد المذكر اللي بيبتدي بحرف متحرك. طيب زي ايه مثلا؟ انا بادئه دايما بالكلمة اللي عكس العربي. اما اقول سات افيون، افيون طائرة، هي بالعربي مؤنث لكن بالفرنسي هي كلمة مذكر وبتبدأ بحرف فويال اللي هو الآ. فعشان كده ما بقولش غير سات افيون، سات بتي واحدة مع افيون. الإكزامبل التاني سات اوتيل. اوتيل فندق، كلمة مفرد مذكر بتبدأ بحرف الأش وهو حرف فويال في الفرنسي، فما استخدم هذا هقول هذا الفندق سات اوتيل. سات اوتيل. الإكزامبل الثالث هو إليف. سات إليف. إليف يعني تلميذ، وهي ممكن تمشي برضو مؤنث لكن هي في العام هي مذكر. سات إليف هذا تلميذ.
هذا تلميذ. كلمة ماسكولين سنجولير بتبدأ بحرف ال E اللي هو فويل، فهستخدم set élève. تمام، يبقى أنا عندي كلمتين معناهم هذا، سو وست اللي هي بتي واحدة، الاتنين معناهم هذا. وقلنا الإكزامبل هقولهم تاني: سو بيي تذكرة، سو تران قطار، سو فولار إشارة، سات أفيون طائرة، سات أوتيل فندق، سات إليف تلميذ. ننزل لتالت أدجكتيف. التروازيام أدجكتيف اسمه ست، والست المرة دي بالدبل تي، سي او دبل تي او. دي الايه؟ دي للفيمينان سانجولير، للمفرد المؤنث. طيب ولو بيبتدي بفويل، حتى لو بيبتدي بفويل بتبقى نفس الأداء اللي هي ست بالدبل تي. ناخد اكزامبل. عندي ست كرافات، هذه كرافتة. ست مونتر، هذه ساعة. وست انفلوب، انفلوب ظرف. كلمة فيمينا بتبدأ بفويل، بس عشان هي فيمينا فهستخدم لها الست اللي هي بالدبل تي، مش هينفع اقول ست من غير الايه الدبل تي. هي انفلوب مؤنث فهستخدم ست بدبل تي. يعني معنى كده ان اي كلمة مفرد مؤنث فيمينا سانجولير احط لها ست بالدبل تي. تمام. بعد كده عندي اخر adjective هو سي، وسي للبلوريال يعني للجمع، من شكلها كده معروف ان اخرها اس فهتبقى للبلوريال. الاكزامبل عندي سي مشوار، مشوار يعني مناديل، سي مشوار. سي تران قطارات، هؤلاء قطارات. وسي بونبون، بونبون البونبوني، سي بونبون لان هي بلوريال. تمام. يبقى انا عندي لادجكتيف ديمونستراتيف هم صفات الاشاره، وهم 4: سو، ست، سي. سو وست الاتنين معناهم هذا، واحدة للحروف الساكنة وواحدة للفويال للحروف المتحركة. ست التالتة للفيمينا للمؤنث المفرد، وسي للجمع. طيب يعني معنى كده ان انا ممكن استخدم في الاكزرسيس اللي جاي ده، اشوف كده ممكن اعرف اعمل ايه. طب نشوف كده نمرو 1، بيلوت يعني طيار، يبقى المفروض نستخدم ايه؟ برافو، سو بيلوت، سو بيلوت. طيب نمرو 2، اوتاس. كلمة اوتاس يعني مضيفة جوية، يعني هي ماسكولين ولا فيمينا؟ هي طبعا فيمينا. طب بس هي بتبدأ بحرف الاش، يعني ده فويال، هستخدم ست تي واحدة ولا ست بالدبل تي؟ لا، هستخدم ست دبل تي لان هي فيمينا. نمرو 3، سكرتير. سكرتير سكرتيرة، يعني فيمينا وسنجولير، يبقى برضو هنحط الست بالدبل تي. نمرو 4، افوكات. افوكات اخرها او، يعني محامي ولا محامية؟ لا، محامية لان اخرها او تبقى فيمينا. طيب هحط لها ايه؟ هحط لها ست بتاعه الفيمينا اللي هي بالدبل تي. نمرو 5، بارفان. بارفان دي كلمة ماسكولين سنجولير، يبقى على طول كده من غير ما نفكر هنحط ايه؟ سو، سو اللي هي سي او. نبص على نمرو 6، هلاقي عندي ايه؟ جار. جار يعني محطة، جار محطة. وكنا بنقول لا جار يعني هي فيمينا سنجولير، يبقى المفروض عشان احط لها adjective demonstrative هختار ست بالدبل تي. نمرو 7، ايروبور. ايروبور يعني مطار. مطار دي كلمة ماسكولين سنجولير، يعني انا قدامي اختيار من اتنين، سو او ست بالتي واحدة. طب هختار انهي؟ هختار ست علشان ايروبور بتبدأ بفويال. نمرو 8، ديسك. ديسك يعني اسطوانة.
أو هنا آخرها اس تبقى معناها ايه؟ اسطوانات يعني بلوريال، يبقى هختار سي للبلوريال. نمرو 9 شامبر. شامبر يعني غرفة، وغرفة كلمة فيمينا سنجوليer، يبقى على طول هنحط ايه؟ ست بالدبل تي. نمرو 10 médecin. médecin طبيب. طيب يبقى طبيب دي ماسكولين سنجوليer، يبقى على طول برضو من غير ما نفكر هنحط ce médecin. ce médecin. نبص على نمرو 11، هيبقى عندي كلمة enfant، و enfant يعني طفل، ماسكولين سنجوليer. طب ممكن تنفع فيمينا؟ احيانا تنفع فيمينا، فانا هحط enfant طالما انا اقصد بيها طفل مش طفلة، هحط ايه؟ ست بالتي واحدة علشان بدايتها فويال. لو كنت اقصد ان enfant طفلة فممكن استخدم ست بالدبل تي. نمرو 12 maison. maison يعني منزل. فاكرين السنة اللي فاتت كان عندنا يونيتي كاملة اسمها لا ميزون دو ريدا، كنا بنقول لا ميزون، يبقى لا ميزون دي كلمة فيمينا سنجوليer هستخدم لها ست بالدبل تي. نمرو 13 باستيك. باستيك يعني بطيخة. باستيك بطيخة، هي فيمينا سنجوليer، يبقى هنحط ايه؟ ست بالدبل تي. نمرو 14 عندي كلمة enfant. طب ما احنا شفناها enfant دي في نمرو 11، لا بس المرة دي enfant اخرها اس يعني pluriel، يعني معنى كده ان انا هحط لها الادجكتيف سي، سي اللي هي سي اس بتاعة البلوريال. دول الادجكتيف ديمونستراتيف. طيب نراجعهم كده بسرعة. هما ايه الادجكتيف ديمونستراتيف؟ هما صفات الإشارة. هما ايه؟ سو للمفرد المذكر، وست تي واحدة للمفرد المذكر اللي تبدأ بحرف فويال، وست بالدبل تي دي للمفرد المؤنث، وسي للجمع. سهلة؟ بتهيألي سهلة. نشوف بقى الارتيكل بارتيتيف المرة اللي جاية. ميرسي.